Das heißt, die Ziele nicht zu hoch setzen. Hier gibt es zum Beispiel eine Möglichkeit, Menschen, die ohne Frühstück zur Arbeit gehen, frühstücken ab jetzt. Regelmäßig essen. Nicht unregelmäßig, nicht einmal am Tag, morgen demain, ganz kaputt nach Hause zu kommen und sagen, ich habe den ganzen Tag nichts gegessen, ich habe Diät gemacht und dann abends in Heißhungerattacken alles in sich einzuwerfen. Das ist absolut falsch. Ja? Und auch beim Einkaufen. Wenn die Menschen einkaufen, sollen sie nicht einkaufen, wenn sie Hunger haben. Man tue es down, da kann viel kommen. Das heißt, das heißt, es gibt diesen Spruch, Frühstück wie ein Kaiser, Mittagessen wie ein König und zu Abendessen wie ein Bettler. Sagst du das nochmal? المثال الالماني اللي كيقول يعني خصنا نفطروا الفطور مع الصباح بحال القيصر او الامبراطور والغداء ديالنا يكون بحال الامير والعشاء ديالنا يكون بحال شي فقير يعني هذا الشيء نعم نعم دابا فكرنا الطريقه ديالنا ولا الطريقه في المغرب كيفاش تعيشوا andersrum das heißt wenig frühstück sehr gut, ein gutes Mittagessen und ein sehr, sehr reichhaltiges Abendessen. Ja? Und wir wissen ja, ab 18, 19 Uhr, das heißt, der Fettanbau nimmt zu. Das heißt, eigentlich ab 18, 19 Uhr nur Salat, bisschen Gemüse, Wasser, Punkt. Und nicht Couscous, Tagine, Süßigkeiten, Baklava. عندي واحد السؤال الله يخليك هنا كاينين بزاف ديال الناس كيقول لك راه كندير المحاولات باش نقص في الوزن وكندير ولكن الوزن ديالهم كيبقى هو هذاك رغم انه كيدير الحركات وكيدير يعني شنو هما شنو الحاجه اللي كيديروا غلطه باش يعني الوزن ديالهم كيبقى هو هذاك اولا حسب ما يعرف بان الرجل المهم عارف الحساب ديال الكيلو كالوري اللي ناخذهم في النهار بان الراجل لحقاش على ان الراجل عنده 100 موسكل ماسل على المراه هي اذا هو عنده في النهار زعما تسيرك 2500 كيلو كالوري في النهار والمراه عندها 2000 كيلو كالوري هي اذا كي غندير باش نقص الوزن هي اذا خصني ناكل في النهار اقل من 2500 ولا 2300 على الحال ديال الخدمه كاين واحد اللي كيخدم عنده خدمه صعيبه فيها الثقل وفيها كوباليش بيبيكوم هذاك بان يقدر ياخذ بزاف ديال كيلو كالوري لحقاش تا موسكل باو خاص كان صعاب هي اذا كي غنديرو اولا خصني نشوف باش ننقص غادي ندير المثال غادي ناكل غادي ندير البلان بان غادي ناخذ في النهار 1600 كيلو كالوري هي غادي نقص هذيك 900 كيلو كالوري غنعطيكم مثال مثال تما شبل عندي طافل شوكولاده ميلكا ولا كاع اللي سميتهم عندها 500 كيلو كالوري هي اذا الا بغيت نحرق هاد 400 هاد 500 كيلو كالوريا خصك تسيركا 8 كيلومتر لاوفن دا زينت انسكيزامت 20 رونتن راونهايمر سبورتبلاتس هي 20 رونتن باش نحرق هاديك 500 كيلو كالوريا ديال ميلكا شوكولاده دونك هي اذا كي غادي ندير كومبيناسيون هي اذا خصي كيما قلتو بعدا خصني انيرو موس اونغيشتيل فين خصني ناكل خصني نقص بالسكر خصنا نقص بالسكر بصح خصنا بلاد ما ينساش بان السكر حتى الجسم خصو السكر هو عندنا الحدود ديال السكر بان الراجل كيقول لك حتى 60 ملي غرام ما فيهاش مشكل والمراه حتى 50 ملي غرام باغي نشوف مثال بحال هذا الكاس فيه 200 ملي غادي يعني نعمرو كاس ديال كوكا كولا ديال كولا ولا فانتا شحال غادي تظنوا فيه ديال فوفل ديال السكر فيه 8 8 فوفل سكر هي اذا هي درت 8 ديال فوفل السكر هي غاي وكبيت عليه الماء ich will das auflösen das ist schwierig غرام في ان فوفل سكر sind 3 غرام 3 ملي 3 غرام 3 غرام so 3 غرام das heißt 3 mal 8 sind 24 das heißt wenn eine frau zwei gläser trinkt hat sie schon den tagesbedarf abgedeckt
كل شيء اللي على هذاك اكثر من هذيك زوج ديال الكيسان ديال كولا ولا ديال فانتا ولا سبرايت هذاك غادي يكون ماشي حاجه زينه للجسم ديالنا. ازو بلا ما نسيب الفكر خصو يفكر دي انيرموس اون جيشتات ليرن داس هايز تو ماشكل ايفايس ايفايس المهم ديالو بان موسكلاتو فيت اكتيفيرت und dadurch wird der werden die Fette verbrannt. Und was dazu kommt, ist einfach Blanduxin-Schabelma. 2-3 Liter täglich. Das ist auch sehr, sehr wichtig für den Körper. ولكن دكتور المشكل اللي كاين مثلا بزاف ديال الناس ما كيعرفوش شحال فيهم ديال الطاقه في الماكله اللي كناكلوا لان الا قلنا مثلا 2000 كيلومتر بالنسبه للرجال على حساب الخدمه اللي تيدير سواء واش في البيرو واش في باوشتيلا ولا شي حاجه اذا خدم شي واحد باوشتيلا من طبيعه الحال الكميه ديال سميتو كتكون كبيره. اذا المشكل ديالنا هو انه ما كنعرفوش شحال مثلا الا جبنا غير هذه راه غادي تلقى فيها 60 حتى 80 كيلو كالوري وحنا راه ما كناكلوش وحده كناكلو 3 4 غير في واحد يعني غير مع الكاس داتاي فيه السكر يعني راه وصلنا تقريبا شي 300 كيلو كالوري فهمتي وزائد عليها الماكله زائد عليها الفطور يعني كل واحد منا تقريبا الى بدا كيدير بهذه الطريقه المغربيه كنوصلوا 3000 حتى 4000 كيلو كالوري ما كنشعروش بها ولكن شحال كنحركوا شحال كنحرقوا يلا كتوصل لك 2000 اذا داك الزائد اللي عندك راه كيتخزن في كيولي شحمه وكيولي هذاك وبالتالي كيأثر على المرض السكر. Sehr gut erklärt. So, Gewicht abnehmen. Besonders für Typ 2 Diabetiker sehr wichtig. Lernen wir mal das Gar, wo wir sind seit, haul in das Wissen dir. Jetzt lernt das Wissen, hat die Marat, kann der Roh, kann der Schien. Ja, das ist auch möglich, dass Typ 2 Diabetiker freikommen, wegkommen von der Erkrankung. Ja? Du hast auch bestimmt schon solche Fälle erlebt, oder? Durch Gewichtsreduktion, dass die dann Medikamenten und Therapie frei wurden. Ja? Wie du schön erklärst hast, dieses schöne Beispiel mit Tafel Schokolade, ja? 6 Stunden spazieren oder 2 Stunden Fahrrad fahren. Okay? So, hast du sehr gut erklärt. Hier sieht die aktuelle Ernährungspyramide aus. Gehen wir Elias, Dr. Stelligel, Charulma. Hanna abtegen wir zum Beispiel Charulma, ihr Herr Gedan. Hätte der Name, ich halte den Prozent, der Name, wie viel? 70, du hast aufgepasst beim letzten Mal. Sehr gut. Ah, okay. Gut, nun. Ja, aber die Jugendlichen, die du schwer, jetzt Jugendliche mehr für mich haben, ja. Ich halte. شحال في المية في المية دادنا عمرنا شحال سبعين في المية 70% ريشتيك ودابا فكروا هاديك 70% دادنا ما نبدلوهاش نخليوها دايما بحال شنو تيوقع في الماء اللي حطينا في بير عند برونن وما بدلناه شنو تيوقع بهاديك الماء؟ هذيك اكسجين تنقص وتخسر هذيك الماء وتدخلوا في بكتيريا وبيان اكسترا بس هاي مهمة هذيك 70% نبدلوها كنشربوا الماء جوج حتى 3 لتر بيان سور في الصيف العراقيلة تنشربوا كثر وحتى في هذا الوقت تنشربوا جوج 3 لتر وكاين بزاف ديال الناس يقولوا تيجيو عندنا الاطباء تيقولوا انا تنشرب كاس تكفيني ما عنديش 11 شنو نقدر ندير؟ ما تيجيوش 11 يا بزاف ديال الناس يقولوا شنو خصهم يديروا خصهم يولفوا حيت لو ولفوا شربوا جوج 3 4 كيسان كلاوي ديالهم تيخدموا كثر تيصفيو كثر هاي يجيو 11 كثر 4 كيسان ما يكفيوش هاي يشرب 5 ديال الكيسان 6 ديال الكيسان 7 حتى توصل لتر ولا جوج لتر بشويه بشويه والدم كيخفف والدم كيخفف تخفف اوكي اوكي الدم تخفف Was das auch immer heißt. Das heißt, was ich meine, ja. Dass die Sauerstoffzufuhr zunimmt. Ja, zunimmt ja. Und geht schneller. Dass okay. Man nicht müde wird und so weiter. Okay, wir haben noch eine Masel. Hajj Mohima Kedma. Hajj Zenia. Naklo Khadra. Gemüse und Obst. Auf der dritten Pyramidenstation finden wir Getreide. Schee. Und Schee, wir haben noch eine Masel. حين بيض خبز اللي تناكلو ما تيعاونش كاع بلادنا ما كنستناكلو بلا بلا هذا
التعجين خبز انا شتو سال عادل تعجين وحده خبز يوم الخبز صح كل حاجه شفت تعجين خبز كل حركه انا فاس لا مش عارف صح عندك الشمس لا احنا فاس مش تعجين خبز بس احنا كل حركه بالخبز اوكي هاو جاتو جيب الخبز اوكي خبز مصنوع بالطحين بيض هذاك الطحين بيض ما تيعاوناش فيها ابدا تي مشكل هذيك خبز هذاك الطحين بيض تيتلصق تيلصق لا هذيك الجلده ديال الصغار هي هذيك الفيتامينات اللي تناكلو ما تيتخرجوش Das heißt, die Resorption wird blockiert. Okay? Und am Fluss, wie wir gut sehen, Stärke. Vier Stärke, wo hat die Stärke vier Ska. Wie zieht man Fuß bis Zef? Hat die Stärke vier Ska und vier Schema. Wird in Fett umgewandelt. Auf der vierten Stelle haben Power, Lehem wird. Lehem wird Ruhe, Jazz, O, Hutz. Okay, Milchprodukte. Anna, ich weiß nicht, wie es dir geht, Anna zum Wohl Milchprodukte nicht zu viel reduzieren. Alles. خصنا نتبعو لا ناتور ولا شفنا الحيوان ما كاينش واحد في حيوان اللي كبر وتشرب حليب الام ديالو علاش حنا بيزو خصنا نفكرو علاش حنا انسان تشربو حليب بزاف تيقولوا لي كالسيوم تيكون ناقص نو كاين باغ اكزومبل لي جابوني بزاف عندهم حساسيه ديال الحليب ما تشربوش حليب ما عندهمش كالسيوم ناقص ما عندهمش حشاشه ديال الهضم اوستيوبوروزيس ذس هايز بحال انا عندي لاكتوز انتولرانس كاين بزاف مثل ميل سيندروم مي اللي عندهم حساسيه ديال الحليب وما ياكلوش ما يشربوش حليب وما ياكلوش الحوايج اللي فيهم حليب فرماج جامون اكسيتيرا ذس هايز حتى ما تيقولش ما تكثروش بزاف تيتقلو على الصغار وتيديرو كاين ناس اللي حوايج كثير تيديرو الالتهاب تبقى السندوكس فردت فاس نيش فيس داين افارم ايست ايش اوكي كاين مازال زبده وحاجه بحال اول زيت از فورلتس ستوفه و اللتس ستوفه حوايج اللي فيهم السكر باكلافا شكلاط حلويات زيت هادو كنقصو منهم حاجه خضراء مزيانه صفراء شويه وحمراء خايبه So sieht ein gesunder Teller aus mit Geflügel und Gemüse. Über die Soße können wir uns streiten. Und Khadra und Vollkorngetreide. So, Herr Teuch und Ktsum und Ktsum. Ktsum und Nummer. Sag? Gut, Herr Müller. Kennst du jetzt hier vom Malatik und sind Ktsum und Ktsum? Ja, wenn man keine Ahnung hat, Salat, dann Salat, ja. Okay, was hat heute mal da für die Rosier? Und sie, Ulo, Salat hat Salat in der Kuh ab und zu Pizza, du auch bestimmt, ja? Hau und Russen und nur, okay? Ja, schnuck dann die Ruhe, was Kulha sieht heute Harakas, Lemon Schutz Fitness Center. Hau und Russen auf da, schickt sie an der Schiene. لا لقينا السانسور و الدروج حاولوا نمشيو في الدروج ما نمشيوش في السانسور وكاين ناس تيخدموا الجردة ديالهم يكثروا بعد الخدمة يكثروا يخدموا في الجردة يديروا حركات كلها حتى الرجال يخدموا في كوزينة ماشي النهار كله جالس في كاوتش يشوفوا التلفازة وكورة يعاونوا يعني يخدموا ميتين انكل كاين ناس كبير يا لاوفو بشكليت حركات يتحركوا also sich bewegen sehr sehr wichtig die frage ist wann starten sie diese herr hat schon gestartet فراس مصطفى hat zwölf هذا اللي حدايا سيد فرا مصطفى ها مصطفى اوه richtig ja سيد مصطفى hat sie den sehr sehr jahre sie den marathon و انا سيد الدب und كمل اوكي
So, دابا حضروا على حاجه مهمه كيفاش نعرفوا واحد غلال ولا ما غلالش. كاين ميزان اس جيبت داس جيفيت also wir wiegen die Leute und sehr wichtig sind aber auch Kirschdiello, das Bauchfett, das schlechte Fettgewebe. Und dann müssen wir Kirsch und dann schon froh, was wir halt Kirsch im Kanon oder was auf Kanon. Und so haben wir uns auch was für Kirsch, was Kirsch kennen oder kennen. Ich glaube, dass ich Dr. Stelle oder Dr. Handushi in Kirschdiello mehr. Und dann wird auch noch haben. Und dann wird auch noch mehr. Okay. Bitte? Ja, bevor wir jetzt zum nächsten Thema kommen, عندي واحد السؤال بالنسبة بما يتعلق مرض السكري, لأن قاع هاد الشيء راه كيدور على مرض السكري. كما أنا كنقول مرض السكري داير بحال واحد يعني في أين هولز فورم, يعني بحال شي نقرس مازي خد زورة خميني تاف كشوط يخدم ماشي يخدمني يديا أو كشوط ني تيش تسر وقت نهادي غنازمة خو كشوط ني تنف إخوة ونزمر في أفنجبار ونزمر في إذن ما أنا في غاقة في إركاني إيش تسيش ديابيتس بي أونا تسيش توم أرز جي زويتا زح زويتا فغاقة يعني طرحت السؤال كيفاش نعرف أنا عندي السكر بلا ما نمشي للطبيب, لأن كاين بزاف ديال الناس ما كيبغيوش يمشيو للطبيب ولا كيخافوا ولا الله أعلم, المهم ما كيمشيش, ولكن السيد فيه السكر غالبا هذا الشيء كيكون في المغرب. السؤال الثاني, ما هي الأعراض إلا ما داويناش ولا ما حديناش راسنا بالتغذية وهذا الشيء اللي قالوا الدكاترة, شنو غادي يوقع إلا ما عالجناش هذا المرض؟ Zurück ganz bitte. Ja. So, أولا إشارات بأن إلى لما كان شك بأنه ولا كيحس براسه ماشي مزيان إلى فيهم السكون هي لما هما زين هما بأن كينوض بالليل وكيطلق الماء بزاف. يا مانيتس أنا بوليوري يا وزايدون كونسنتراسيون بلا ما كداش ماشي كونسنتري دائما تالف وزايدون عودة أكثر تيب 1 ديابيتيس و تيب 1 ديابيتيس ماشي دائما بزياده بالاول يقدر يخرج معك بان دياغنوز ديال تيب 1 حتى 25 سنه هي اذا جيفيش ابنامه لوزن كينقص وزايد عوده بان الى عارف بنادم الى في السكر مان كان اوخ يكون مختفال دا زين زو دي زعما الاشارات اللي كاينين او درك هاد الصوره اللي درت هنايا كتشوفوا هنايا الاعضاء البشريه Die Übersicht der inneren Organe. Machst du bitte eins das nächste? Sag mal, erstmal, wo ein Organ hat Pankreas. Hat das von Likatschu Futuma? Hat Funktionen. Nächste? Genau, nächste Seite. Was macht die Bauchspeicheldrüse? Wo steuert Bauchspeicheldrüse Pankreas? Hat die Kinder gerade Mreda, Bladem, Mred Diabetes, Mrzucker. Hier dann, erstmal hat der Pankreas. Pankreas hat der Verdauungssekrete. Katatin, Sekrete, Besch, هذيك الاكل اللي كليت تهضم شويه باش كتفرق كتنقسم باش الجسم ياخذها من فيتامينات ياخذ